الخير، صباح النور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مع الصحيحة؟ هانيه اموركم؟ المهم توحشتكم بزاف بزاف بزاف. المهم وكذلك اليوم اش غنقول لكم؟ اليوم كاين واحد العراضه اللي هي ديال واحد العقد، يعني اللاك، واحد الناس يعني منتم عاقده ان شاء الله، الله يكملهم بالخير، عقوبه الطفيلات، عقوبه يعني اي واحد اللي فرح ان شاء الله الله يكمل فرحته. اليوم اش غنقول لكم؟ اليوم عندي الدجاج وعندي اللحم ديال البقري وعندي كذلك السفه ديال الروز. السفه ديال الروز اللي بزاف ديال المتبعين ديالي كيقولوا لي الزهرة جربنا الطريقة ديال الروز وصلحت لينا، وكاين بعض يعني طافيلات يلاه باديات والو الزهرة اختي عاودي لنا ديك السفه ديال الروز عجباتنا، بغينا نتعلموا لها بزاف اكثر. يعني ديك الساعات كنت طرحت لكم يعني غير كيلو بحال هكا اللي باديات. درك شنو نقول لكم؟ دابا عندي 10 كيلو ديال الروز، 10 كيلو، وغادي نعت لكم الطريقة يعني من الاول حتى التالي باش تعرفوا بحالاش تخدموا السفه ديال الروز. المهم كنقول لكم شكرا لكم جزيل الشكر احبائي. ما تنسونيش في التعليق ديالكم الجميلة اللي دائما كتفرحونا بها، وكذلك الاشتراك وشاهدوا الفيديو الى التالي. ما تنسونيش في اللايكات عفاكم. يعني بزاف ديال الفيديوهات اللي كنشوف يعني المشاهدة كاينه، ولكن ما كديروا اللايكات لا والو. يعني تفاعلوا معنا باش تشوفوا الجديد ان شاء الله بحول الله. يلا باش نوريكم الطريقة ديال الروز. واخا عندي اليوم الدجاج وعندي اللحم وعندي مرة اخرى عاوتاني نعاد لكم اللحم. دابا غنتبع معكم الطريقة ديال الروز اللي هي سهلة سهلة جدا. كاين بعض الطافيرات ديال الزهرة اختي شنو كديروا الروز، واش كتسلقيه، وشنو كديروا ليه. المهم تبعوا معايا الفيديو غادي تعرفوا ان شاء الله. راه كتشوفوه هو الكسكاس خاوي، يعني ما فيه حتى شي حاجة. شفتوا الروز باش كنخدمها هو، شفتوا راه الزبيد وحده كنصور، فهمتوني؟ يعني من مباشرة، يعني من الكيس ديال الروز. ها انتم شفتوا يعني راه نقي، ما يحتاج لا غسيل لا والو. شفتوا هاد المرة هذا دابا عندي 10 كيلو اللي غندير ان شاء الله. فهمتي؟ يد وحده اللي كنصور بها كنهز بها، يعني هانتوما يعني نقي. شفتوا؟ المهم هذه الطريقة الاولى شفتوها، يعني يعني مباشرة من بعد ما غلت لنا الكميله ديال الماء درتوه باش يطلع، يعني باش يفور هنايا. شفتوا؟ المهم شوفوا دابا الروز هو طلع، ياك شفتوه؟ دابا غنحيدو غنديرو في البانيو باش يعني نرشو في البانيو. شوفوا دابا انايا راه شاده غير بيد وحده، ويد وحده ما قدرتش نهز بها هذا الكسكاس، نقدر نتحرق ولا شي حاجة. المهم انا غادي نكمل معكم. شفتوا؟ دابا شفتوا هذا الملحمي، شفتوا الملحمي باش غادي نرش. المهم غترشوا نتوما حتى باش يتغطى الروز. شفتوا؟ عرفتي راه بيد وحده ومع هاد السخونيه. شوف الكاميرا بحال كتولي. المهم تقريبا هنايا 3 الكاسرونات هنايا على حساب. الروز. هنا في الطريقة غنديروا فيها الملح. شفتوا؟ ونخلوه حتى كيشرب، نديرو عليه قلع ونخلوه حتى يشرب، وندهنوه بالزيت ونديروه يطلع. شفتوا؟ المهم شفتوا الروز ها هو بعد ما شرب داك الماء كامل، شفتوه ها هو ياك، شفتوا بحال شحال. دابا غندهنو بالزيت. شفتوا؟ دابا غندير له الزيت. هانتوما بيا كنصور بيد وحده ويد وحده كنخدم بها. شفتوا؟ صافي. شفتوا؟ دابا غنهزو وغنديرو في كسكاس، حيت يد وحده كنصور، يعني دابا خصني نوقف الكاميرا عاد باش نديرها يعني في الكسكاس. يلا تابعوا مزيان. ايوا قولوا لي كي جاكم الروز. شفتوا الصفة ديال الروز؟ زهره ورينا من جديد زهره. يلا دخلوا ديروا abonner يلا. شفتوا منين نشف درتو الزبدة، ها هي الزبدة. شفتوا؟ دابا عاد نديرو يعني هي طلع الاخرى، نديرو طلع باش نقدمو ان شاء الله للناس. شفتوا؟ تبارك الله. شوف حبات استختها. شوف الزهرة غبرتي، الزهرة غبرتي. يلا ديروا لي abonner يلا يلا باش نرجع من جديد. شفتوا راه طلع الاخر اللي بقاتها طايب. بعد ما شفتوا درت هذا الروز يطلع مع الشعه ومع الشرجم. المهم درت هنايا قدر من الماء، ها هو الماء بارد، وغندير معاه السكر ها هو يذوب. شفتوا؟ يعني على حسب الحلاوة اللي بغيتو، مع حتى غنديروا مازال السكر glacé وغادي نديرو، فهمتوني؟ المهم دابا غير فاش شفتوه، فاش درتو دابا في الكسكاس، دهنتو بالزيت في الكسكاس، خلوه حتى يطلع لنا مزيان. فاش يطلع مزيان الرشه، هذه الرشه التالية صافي، هذه الاخرى يعني كندير جوج طلعات وهذه هي التالية صافي. هذه يعني نخليه يشرب مزيان، ومن هذيك الساعات غادي نديروه يطلع صافي باش يعني نقدموه. يعني هذه الطلعة الاخرى دابا غتشوفوا الطلعة الاخرى صافي. هذه الطلعة الاخرى فاش غيفور مزيان غنديرو في هذا الماء هذا اللي هو بارد ومعاه السكر باش يذوب صافي.